السلام عليكم، معاكم سعيد حمدان من قناة Well Done to Learn English. أهلا بيكم في Part 11 من Reduction Course، من الكورس اللي بنتكلم فيه عن تغير أصوات بعض الكلمات أثناء التحدث بيها في اللغة الإنجليزية، وخاصة في الأمريكان أكسنت في اللهجة الأمريكية. ما زلنا مستمرين في الكلام عن الريدكشن الخاص بالword pairs. النهارده إن شاء الله هنتعرف على مجموعة جديدة من الword pairs ونعمل لها ريدكشن بطريقة سهلة وبسيطة. يلا نشوف المجموعة دي. أول كلمة معانا النهاردة من الword pair هي kind of. اللي هي نوعا ما أو نوعا من حسب ما أنت هتترجم. kind of لما أحب أعمل لها reduction، لما أحب أغير صوتها وأقلله بحيث أنطقه بشكل سريع زي ما هما بيعملوا في السبوكن لانجوج. يا ترى صوتها الجديد هيكون شكله إزاي؟ هتكون بالصوت ده kinda. يبقى kind of هتتحول إلى kinda بعد الريدكشن. تمام؟ تعال ناخد example نبين فيه الصوت ده. It's kind of messy. تمام؟ يعني بيقول له نوعا ما، هذا يعد نوعا ما من الفوضى. يا ترى وانا بنطق الجمله بتاعتي انطقها بالطريقه اللي فاتت دي، اقول كده it's kind of messy؟ لا طبعا ما ينفعش انا انطق بالطريقه دي. ليه؟ لان انا في الطريقه دي وقفت على كل كلمه بينتها في نطقي، اديتها ستريس كامل، وهم مش بينطقوا بالطريقه دي، لكن هم كلمات المهمه بيوقفوا عليها بيبينوها، والكلمات اللي هي مش لا تحمل معنى بالنسبه للمستمع بيعدوها بسرعة وبيقولها بشكل سريع. زي كلمة kind of اللي هي موجودة في السنتنس دي هنعمل لها reduction فهنحولها إلى kinda. تعال ننطق بقى السنتنس كلها كده مع الريدكشن بتاع kind of. هتبقى it's kinda messy. ناخد example تاني. She's kind of shy. بيقول هنا نوعا ما خجولة، يعني أو خجولة إلى حد ما. تمام؟ She's kind of shy. طيب يا ترى ننطق بالطريقة دي؟ اتفقنا لا مش هننطق بالطريقة دي، لأن احنا واقفين على كل كلمة أو مدين ستريس لكل كلمة، ولكن هننطقها بالطريقة اللي جاية دي. She's kinda shy. يبقى عملت ريدكشن لكايند اوف بقت kinda، وضمتها في النطق مع كلمة shy بقت kinda shy. عملت لها لينكينج يعني مع shy بقت kinda shy. She's kinda shy. خلاص عرفنا ان kind of بنعمل لها ريدكشن، بنقلل صوتها عشان ننطقها بشكل سريع فبتبقى kinda. طيب اوكي تمام. طيب لو عندي بقى kinds of اللي هي انواع من، هي انواع من، عايز اعمل لها ريدكشن، يا ترى هتبقى شبه kinda؟ لا، kinds of بعد الريدكشن هتتحول تبقى kinds. خلي بالك دي موجوده في نطق الكلمه في الاختصار دوت، بس موجوده هنا كستوب دي، يعني انا مش بديها صوتها الكامل، يعني بصوت ده فبنطقها عشان جاي معاها، عشان جاي قبلها حرف الان فبنطقها بالشكل ده kinds. يبقى kinds of بنعمل لها ريدكشن وتبقى kinds. طيب تعال ناخد على كده example. We have 3 different kinds of cheese. يعني لدينا 3 أنواع من الجبن المختلفة. طيب عايزين نعمل هنا reduction ل kinds of ونحولها إلى kinds. هنقول السنتنس بالشكل دوت. We have 3 different kinds of cheese. We have 3 different kinds of cheese. Number 2 النهارده معانا هي sort
of sort of اللي معناها برضو نوعا من أو نوعا ما. نوع من لو أنا هتكلم عن أنواع حاجات، أو نوعا ما يعني إلى حد ما. تمام؟ طيب sort of لما أحب أعملها ريدكشن، أحب أقلل صوتها، وهم لما يقللوا صوتها في السبوكن لانجوج يا ترى بيتغير صوتها بيبقى شكله إزاي؟ بيبقى بالصوت ده سوردا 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 سوردا. يبقى sort of اتحولت بعد reduction إلى سوردا سوردا. تعال ناخد على كده example. It's sort of boring بمعنى إنها مملة إلى حد ما. تمام؟ يا ترى ينفع أنطق الجملة بالسياق دوت It's sort of boring؟ طبعا لأ، لأن احنا زي ما قلنا إن هم مش بينطقوا بالطريقة دي، لأن احنا في الطريقة ديت واقفين على كل كلمة مدينها ستريس، لكن هم بيقفوا على كلمات وبيعدوا كلمات. طيب تعال نعمل ريدكشن ل sort of ونخليها سوردا وننطق الجملة بقى من جديد. هتبقى بالشكل ده It's sorta boring. It's sorta boring. Sorta boring. Sorta boring. Sorta boring. It's sorta boring. It's sorta boring. إنها إلى حد ما مملة. ناخد example تاني. I am sort of over it. I am sort of over it. يعني بيقول تجاوزت الأمر إلى حد ما. يعني عدى مشكلة ولا حاجة وبقول لك خلاص أنا تخطيت المشكلة دي. I am sort of over it. طبعا اتفقنا مش هينطقوا بالشكل ده، لكن هيعملوا reduction ل sort of هتبقى sorta sorta. هينطقوها بالشكل ده I am sorta over it. I am sorta over it. Sorta over it. I am sorta over it. I am sorta over it. الكلمة نمبر 3 معانا النهارده هي lot of. lot of. lot of اللي بمعنى كثير من. lot of اللي ممكن نحط طبعا قبلها تبقى a lot of. تمام؟ lot of لما اعمل لها reduction، لما اقلل صوتها هيتحول لصوت ده لارا لارا لارا. مثل صوتها شويه اختلف كتير عن اللي فات حتى. طيب تمام، ليه؟ لان هنا داخل عندنا فلاب تي. انت ملاحظ ان كلمه lot اخر حرف التي قبلها او اللي هو الفاول، و اوف بدا برضو اوف بدا بصوت فاول، فاصبحت التي between two vowels هنحولها الى فلاب تي اللي هي بصوت ده ره ره ره، زي ما قلت لك شبه الراء عندنا في العربي. هتبقى كده لارا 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 ره لارا لارا. بتحط مكان التي كأنها صوت الراء كده ره ره لارا. تمام؟ تعال ناخد اكزامبل نوضح فيه الريدكشن ده او الصوت بتاع lot of اللي هو لارا. It takes lot of time. It takes lot of time. لما احب اقول لك انها ستاخد الكثير من الوقت. تمام؟ بيقولوها كده it takes lot of time. بس يا ترى بينطقها بالشكل ده؟ طبعا لا، اكيد طبعا. احنا قلنا ان احنا بالطريقه دي بنقف على كل كلمه، وده طريقه غلط. لكن المفروض ان انا بعمل ريدكشن، كلمات اللي ريدكشن بتكون unstressed يعني غير مؤكده، وبقف على الكلمات المهمه بس اللي هي بنعمل لها stress يعني. اوكي؟ فبينطقها بالشكل ده It takes a lot of time. Lot of time. It takes a lot of time. It takes a lot of time. تعال ناخد example تاني. We don't have lot of money. We don't have lot of money. طيب احنا اتفقنا مش بينطقوا بالطريقه دي، لكن هنعمل reduction للot of هنخليها لارا لارا، فاقولها بالشكل ده We don't have lot of money. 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 Lot of money. يا ترى لو قلنا lots of اللي هي برضو بمعناها كثير من، بس جمعتها حطيت ليها s بدل ما قلت lot of قلت lots of. lots of يا ترى لها نفس الريدكشن؟ لا، الريدكشن بتاعها مختلف. lots of الريدكشن بتاعها كالتالي lots lots lots
lots. ما قدرتش طبعا احول هنا T لفلاب T بسبب وجود حرف الاس فما ينفعش فخليها زي ما هي فتبقى lots. lots. ناخد عليها example. We have lots of things to cover. We have lots of things to cover. طيب مش هننطق طبعا بالطريقه دي ولكن هنعمل reduction ل lots of فخليها lots. نقولها بقى بالطريقه دي. We have lots of things to cover. We have lots of things to cover. Lots of things. Lots of things. Lots of things. We have lots of things to cover. We have lots of things to cover. أخيرا النهارده اللي هي out of. out of. out of اللي بمعنى خارج أو بره يعني. تمام؟ out of. لما أحب أعملها ريدكشن إيه صوتها الجديد؟ هتكون بصوت ده. outer. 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 هتلاحظ ان التي في out of اتحولت الى فلاب تي اللي هي بصوت ده ره. outer. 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 يبقى out of دايما هتسمعها بيقولوها outer. outer. اي بمعنى يعملوها ريدكشن بصوت ده اللي هو صوت outer. تمام؟ ناخد على كده example. I think it's out of order. I think it's out of order. بيقول اعتقد انها خارج السيطرة. يا ترى بينطقوا بالطريقة دي؟ طبعا لا. هيحول هنا out of هيعمل لها ريدكشن فتبقى outer وهينطقوها بالطريقة اللي جاية دي. I think it's out of order. I think it's out of order. I think it's out of order. Out of order. Out of order. I think it's out of order. في نهاية الفيديو يا رب يكون اتعلمنا حاجة جديدة. ما تنساش تعمل لايك وتعمل شير وتشترك في القناة. See you in the next video.